والله الا شميت ريحه الحراق. ياك. هذاك تولي حارقه لنا الوليمه. مرا لاطه لاطه كبيره. بركة بركة هنا. ها. بركة. بركه. بركه، صافي راه. نقص البوطه شوية باش يبقى سخون. صافي، تفي عليها، تفي تفي. درتي هاد العيبات عاوتاني، قتلتينا بهاد العيبات. خويا، انا ما كنستغناش عليهم، ضروري. هادي سميتها فاتحه. الناس اللي كيقولوا لينا، بالنسبة للناس اللي قالوا لي دوك يضحكوا علينا، خوت راه حنا داك الشيء اللي فمنا كنقولوه. قول انت يا غا les machines. les machines. او ديما كيشوفوهم تيبغوا بدا. والله الا كتصرعيهم، ولكن غادي كديريهم بالدجاج والفرماج، والله الا كتصرعهم الخوت، ما تشبعش منهم. ولكن انا ما كناكلهمش، كنضرب منهم وحده جوج صافي. اما الفطور راه كنضرب الخوت شي حاجة اللي صحيحه، ما كانش حاجة صحيحه ما كاين. اي والله يخلف عليها، الله يخلف عليها. دابا غادي نفطروا الخوت، فطور راكم عارفين، فطور طبيعي عادي. اول عصير ما درناش اليوم ياك؟ كاينه اتاي اليوم. نضربوا هاد الضريبة بعدا نستفتحوا بها، بسم الله. خاصك تبارطاجي مع الناس الطريقه. صراحة هادشي واعر والله، انا عجبني، ولكن انا الطريقة ما عرفهاش. شي بنه، شحال نقول لك، والله الا بنه. ها البنه هاي، ها البنه، شتي؟ هيا. مدغمره. شو كيدير هذا؟ الحوت الابيض. خلطتي خلطتي. قال لك خلطها تصفى. ميطيشه، شوية ديال الحوت، فليفله ديكور من الفوق. بصيله. وبصيله، ضربه متكامله. كل الحوت كنصاوب. صراحة بنين. هاد الحوته الخوت راه ما عرفتش السمية ديالها، ولكن راه حوته بنينه، خديناها من المرسى. شوف اللحم ديالها كيدير، شوف شوف كيدير، شوف شوف بيض. طيب. اخواتي، ما خاصش الماكينة تحبس. راه هذا الشوك.